السلام عليكم ورحمة الله البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحة بخير، تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وبالنسبة للبنات اللي عندي في القناة ديالي تنشكركم بزاف على الدعم ديالكم ليا، وما تنساوش تشوفوا الفيديوهات الجداد ديالي. راه اليوم جيتكم واحد الفيديو ان شاء الله راه زوين بزاف ومفيد بكل النساء اللي بغاو يحملوا ان شاء الله، والنساء اللي تعانيوا من بعض الامراض. وانا غادي نتكلم لكم على فوائد ديال حب الرشاد، والان غادي نقوموا ان شاء الله بالدعاء ان شاء الله، وربي سبحانه وتعالى هو تيستجب ويرزق كل النساء بالذريه الصالحه ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. قولوا يا البنات، قولوا عودوا ردوا معايا، آمين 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 يا رب العالمين. غادي نبدا ان شاء الله نقول لكم على هاد حب الرشاد والمنافع ديالو وكيفيه الاستعمال ديالو، وشكون اللي خصو ياخذ حب الرشاد، وشكون هما النساء اللي خصها تمتنع على حب الرشاد. البنات اكل نصف ملعقه في اليوم من حب الرشاد تساعدنا على الحمل باذن الله، وتتقوم بتنشيط المبايض. البنات بالنسبه للبنات اللي عندهم تاخر الحمل، وبزاف ديال الفوائد عنده، راه غادي نذكر لكم منها الفوائد ديالو ولا يشتي صلاح. بالنسبه للحب الرشاد اذا استعملتوه بكثره راه ما عنده باش يضركم، الا غادي يفيدكم ان شاء الله، لانه غني بالفيتوستروجينات، يحتوي على الاملاح المعدنيه، فيه الكالسيوم زائد المغنيسيوم زائد الفوسفور، وتيسخن لينا مصارن. فيه ايضا الكبريت، نسيت ما ذكرتوش. اذا بديتو تتاكلوا غادي تلاحظوا واحد الرائحه دي تغير، ولكن معليش البنات، راه معليش، لانه تحتوي على بعض المواد الكبريتيه زائد فيتامين بي زائد اليود، ويمكن لنا نعطيوه للاطفال والنساء اللي بغات تحمل ان شاء الله. وبالنسبه للبنات المراهقات اللي الله ولا تجيهم العاده الشهريه تيعانيوا من بعض الاوجاع، تقدر كل ام تعطيهم في هذه الحاله اذا جاهم هذا الاوجاع، وهذا تقدر الام تعطيهم واحد ملعقه ديال حب رشاد مع الحليب. علاش لا؟ بعد ما تقوم بالغليه ديال هذا الحليب، كاس الحليب تغليها في واحد لاكاسرول. شوفوا البنات، شوفوا كيفاش داير حب رشاد، ما عرفتش واش تشوفوه معايا هنا، نقرب الكاميرا واش تشوفوه كيفاش داير ولا لا. راه هذا هو حب رشاد، راه متواجد عند اي عطار تقدروا تلقاوه عنده. وبالنسبه للناس اللي تعاني وتصلح اصلا تصلح في التداوي، حتى بالنسبه للناس اللي عندهم هشاشه ديال العظام، علاش لا؟ وتقدروا تضيفوا هاد حب رشاد في الاكل ديالكم اليومي، مثلا في الحسوه ديال الشعير، مثلا في الحسوه ديال الهربل. وايضا نقدروا علاش لا نديروه في الريب البلدي، حتى هو تيدار معاه. وكانوا ايضا تستعملوه النساء في القديم، بالنسبه للنساء اللي كانت مقبلات يعني فاش يشدهم الحراق ديال الولاده، كان تيساعد. ايضا كانوا تيسخنوه العيالات مع الحليب وتضيفوا ليه وقيل البيض. تنعتقد البيض، حيتاش البيض كانت حيتاش واحد الجاره ديالي كانت ولداتها الام ديالي كانت دارت لها، كان جاها الوجع وعطاتها حب رشاد ومع الحليب والبيض باش يزيد الوجع ديالها، باش يلا تولد ان شاء الله بالسلامه، ولدات الحمد لله بالسلامه. وتستعملوه النساء اللي باغيين يحملوا، حيتاش هو راه واحد وصفه راه خطيره بالنسبه، جميله ماشي خطيره. المهم اش نقول لك، فعاله هاد النتيجه ديال هاد حب رشاد، راه تنشط المبايض بواحد الطريقه عجيبه، سبحان الله. تنشط المبايض، تسخن المصران. حتى بالنسبه للاطفال نقدروا اذا كان ضربهم برد خصنا نعطيهم حب رشاد، علاش لا؟ مع الحليب راه زوين بزاف، راه ما عنده باش يضرهم البنات، باش يضر الاطفال، ما عنده باش يضر الاطفال، راه زوين بزاف، خصكم تجربوه. للاسف راه افتقدناه من التغذيه ديالنا اليوميه. بالنسبه للمغاربه راه كانوا تضيفوا حبه حلاوه، زريعه الكتان، النافع، حب رشاد على الاكل ديالنا اليومي.
وكي تنلاحظوا مؤخرا في هذا التقدم اللي ولينا فيه هنا على مستوى هذا الشيء ديال الطبخ، وهذا الشيء افتقدنا هاد النباتات وهذا الشيء الطبيعي ودينا تناخذوه بالاسباب. هي بالنسبه للادويه راه بزاف ديال النساء اللي تتمشي عند الطبيب وتقول لها راه ما عندك والو، وتتبقى تاخذ هي في الادويه، تتبقى تشرب في الادويه، تبقى تاخذهم من الصيدليه يا اما بشكل عشوائي، وهذا الشيء تيخرب الهرمونات يعني بدون استشاره طبيه. اذا كانت تاخذ دواء ديال التنشيط او لا شي حاجه بدون استشاره طبيه راه خطر على النساء. تقدروا البنات تشاركوا هذه الوصفه مع العائله ديالكم ان شاء الله باش تعم الفائده ان شاء الله، وغادي تلقى الاستحسان ديالكم كيف ما لقينا فيها بزاف ديال الفوائد بالنسبه للناس اللي جربوها وداروها وتبعوها مده شهر، اقل من شهر تقريبا. يعني شنقول لكم كانت النتيجه باذن الله عجيبه. وصراحه انا تبعت مع واحد السيده هي كانت تعاني من تاخر الحمل، وقمت بالوصف ديال هاد الوصفه ليها، قلت لها انت ديري هذه وهذه وجربي، لا ربما الله سبحانه وتعالى يسهل ليك ويكمل ليك. اليوم البنات نتمنى انكم تجربوا هذه الوصفه هذه بالنسبه للبنات اللي بغات تولد وبغات تحمل ان شاء الله. الله يكمل ليها بخير وعلى خير يا رب، تستجب ليها. وما تنسوش من الدعاء البنات، الاستغفار. اليوم راه وصلت النهايه ديال الفيديو ديالي، تنتمنى للبنات اللي الله انضموا للقناه ديالي يديروا ليا لايك ويشاركوا معايا ويديروا ابوني. وبالنسبه للبنات اللي ديجا عندي وشجعوني باش توصل القناه ديالي لهذا الشيء اللي وصلت ليه اليوم، رغم انني الله بديت في القناه الحمد لله، ومن بعد الله سبحانه وتعالى تنشكرهم بزاف بزاف وتيفرحوني التعاليق ديالهم الايجابيه. شكرا لكم بزاف، وتنتمنى تكونوا بخير يا رب وتحفظكم وتعطي الذريه الصالحه لكل اللي تتمناها. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله مع سناء.